سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم، دعواتي للجميع بالسعادة والنجاح في الدنيا والآخرة. طريقة رسم المياه، مياه البحر، وكيفية دمج الألوان بدرجات ألوان المياه شيء ممتع ورائع. ومهم جدا أن نشاهد هذه الطريقة في هذه اللحظات. المياه، مياه البحر، هترسم بشكل رائع، وألوان المياه اللون الأزرق واللون الأخضر التركوازي شيء رائع. إن شاء الله نستمتع مع بعض. في البداية بنرسم الجبال البعيدة بهذا الشكل بلون رصاصي باهت وفاتح. رسمنا الجبل البعيد وزودنا درجة الرصاص شوية، ورسمنا الجبل الأقرب وزودنا مرة تالتة، والآن بنرسم الجبل الأقرب. بالألوان الرصاصي كلها رسمنا الجبل، ولكن رصاصي بدرجات متفاوتة، ولم نلاحظ ألوان الجبل إذا كانت ألوان بنية أو ألوان طينية. دايما الأشياء البعيدة وخاصة الجبال، بل كل الأشياء، الجبال وغيرها، بتبان من بعيد بلون ضبابي اللي هو اللون الرصاصي اللي رسمنا بيه. الجبل القريب اللي هيكون نازل من عليه شلال، ملامح ألوانه هتكون ظاهرة بشكل أكبر طبعا، يعني اللون البني الفاتح ظهر معانا. الآن بنأسس للشلال. الشلال نازل بدرجات كأنه سلم، عملنا له هذه الدرجات، والنباتات من حول الشلال، من يمين ومن الشمال. شفت الأجزاء البيضاء اللي أنا بشاور عليها دي هتاخد باللون الأخضر الفاتح. وضعنا أماكن الظل، وبالأخضر الفاتح هندي درجات النباتات وهي تصعد للأعلى. وفي أصل الجبل من تحت ادينا الظل أيضا اللي على الفاصل بين المياه والكتل الخضرية، وهنوزع من الظل ده على المياه بشكل رائع في اللحظات القادمة بإذن الله. الطريق من اليمين ومن الشمال طريق محفوف بالخضرة، وفي معدية هتعدي في الناحية الأخرى. طبعا المنظر اللي معانا ده منظر بعيد، المنظر ده من المناظر البعيدة، يعني اللقطة وصورة المنظر من بعيد، فكل العناصر بتكون صغيرة وظاهرة من بعيد. ستظهر هذه الملامح إن شاء الله بسرعة جدا. نتابع مع بعض كيفية إنشاء هذه الملامح. وضعنا أماكن الظل بشكل سريع، ونرجع لقطعة الجبل دي ندي فيها بعض التضاريس. وهناك طريق بعيد جدا محفوف أيضا بالصخور من اليمين والشمال، والصخور عليها النباتات بشكل رائع. والمهم إن احنا ناخد بالنا جدا من الخطوات وكيفية إنشاء هذه التفاصيل. وشوفوا معايا كيفية رسم مياه هذا النهر. بدأنا باللون الرصاصي الأزرق هكذا، هذه طبقة لونية، وبعدها
هتكون طبقة لونية بلون فاتح، لون أزرق سماوي هكذا فاتح. هندمج الألوان حالا، تابعوا معايا. وطبعا الإضاءة في المياه البعيدة هنسيبها مضيئة جدا، وهنبدأ ندمج الألوان في بعضها بشكل سهل وسريع جدا. خد بالك معايا، الأماكن المظللة في المياه وباللون الأخضر، الجزئية القريبة دي هيكون فيها اللون التركوازي الأخضر. ساعة ما نضع ونرسم عليه باللون السماوي هيدينا لون رائع للمياه. لكن دي ألوان مبدئية. باللون السماوي بنضع، وباللون الكحلي في الأعماق. طبعا الألوان طرية جدا، بتجف بعد قليل. الظلال وانعكاس الظلال، هنضع الظلال دي في المياه بعد ما الألوان تجف قليلا. شوف التدريج اللوني للمياه ودرجات الأزرق مع الأخضر اللي كان في الفرشاة، وتابع كيفية. طبعا شفت الإضاءة اللي وضعناها دي، سيبنا الظل تحت قطعة الجبل البعيدة، ظل مناسب للبعد. هنا الجزئية دي بنفتحها شوية. ضوء الشلال في المياه هيظهر الآخر إن شاء الله وهتشوفه. والأخضر، لمسة أخضر في المياه مع بعض الضربات اهتزازات المياه والأمواج البعيدة. وبالأبيض هندي البعيد جدا المضيء جدا، مياه النهر البعيدة في الإضاءة. وبضربات الفرشة بالعرض بشكل سريع هندمج الضوء مع الظل اللي وضعناه هكذا. كانت هذه التدريجة اللونية الرائعة. انتقلنا من الإضاءة للظل بهذا التدريج الممتع بهذه الضربات السريعة. كما نقول، كنا بنتعب جدا في رسم المياه بهذا الشكل وتدريج الألوان بهذا الشكل، وما بتطلعش بهذه النعومة وبهذه الانسيابية. ولكن مع الممارسة والخبرة بتصل لما تريده بشكل سريع وسهل، والسهل ما سهله الله سبحانه وتعالى. والجبال رجعنا لها نديلها تفاصيلها، وادينا الضبابية زودناها شوية في الجبل البعيد في أصل الجبل بهذا الشكل، وبضربات أيضا مناسبة للجبل الأقرب هكذا. تضاريس من بعيد هكذا تبدو. بهذه التدريجات اللونية. نرجع للطريق. الطريق طبعا من هنا في الظل خد باللون الرصاصي شوية، والشلال نديله الألوان المبدئية قبل اللون الأبيض، طبعا بلون رصاصي فيه الزرقة. الطريق الممتد والكوبري أو المعدية اللي ربطت بين القطعة الأرضية القريبة والقطعة الأرضية والجبل البعيد ده، طريق ممتد بشكل رائع. لكي بعد ذلك نبدأ في وضع اللون الأخضر المضيء على الكتل اللي أسسنا لها باللون الزيتي
والأخضر الغامق. وكذلك النباتات حول الشلال هتترسم بشكل تدريجي مدرج، يصعد إلى الأعلى من حول الشلال من اليمين والشمال. تابع معي. وضعنا لها لون الظل أيضا، وهنرجع باللون الأخضر الفاتح ندي الطراف كل تدريجة من التدريجات اللي سايبين مكانها باللون الأبيض لو تلاحظوا. النباتات بنأسس لها دايما باللون الزيتي الغامق، وبعد كده ولكن اتركها تجف قليلا، وبعد ذلك ضع عليها باللون الأخضر، هتبدو رائعة، الأخضر الفاتح وبدرجاته. كلما صعدت للأعلى، أعلى كل كتلة من الكتل بتفتح اللون شوية، بتخليه مشبع بالإضاءة بشكل مناسب. الكتلة الجبلية البعيدة دي خدت أيضا تفاصيلها بهذا الشكل هكذا. والجبل الكبير في مواجهة الضوء خد باللون البني الفاتح. وده الطريق الممتد البعيد اللي هو بدايته كانت الجزء القريب اللي عملناه ده. وهنا معدية خفيفة رابطة بين الجزئين. شفت الظل؟ كما قلنا تركنا الألوان تجف، الآن بنضع الظل بضربات رأسية بهذا الشكل، فبدأ يظهر بشكل ناعم ودمج الألوان مناسب. لو كنا عملنا كده في البداية كانت الألوان هتروح وتيجي معاك، مش هيكون الدمج بهذا الشكل. ونبدأ في الأطراف العليا نضع ضربات الإضاءة بالنسبة للكتل الخضرية، ونضيء شيئا فشيئا. واهتزازات المياه في الأسفل بهذا الشكل. والشلال أسسنا له باللون المبدئي، والآن ده أيضا لون مبدئي أفتح نسبيا، ضوء وظل مبدئي، وبلمسات سريعة باللون الأبيض هيظهر الشلال معانا بإذن الله. تابعوا وترقبوا هذه اللحظة. المياه رسمت بشكل مبدئي، والتدريج الخضري ومدرجات الأشجار والنباتات صعودا على الجبل بهذا الشكل. تركنا مكان اللون الأخضر الفاتح أبيض حتى لا تندمج الألوان ويظهر التباين بين الكتل الخضرية صعودا إلى الأعلى هكذا بلون مبدئي، لون ضوء مبدئي. ولسه طبعا هنضرب ضربات خفيفة بسن الفرشة كده بلون أخضر فاتح جدا، اللي هيحدث التباين بين الأغصان وبعضها هكذا. يحدث تباين بين كل كتلة خضرية والتانية. كما قلنا أن المنظر كله بعيد جدا، مصور من بعيد جدا، فالعناصر كلها من بعيد صغيرة بهذا الشكل، ولذلك كانت هناك تفاصيل كثيرة جدا، صغيرة وكثيرة.
نباتات في أصل الجبل هنا حول الطريق. شوف المية، منزل المياه خد الضوء، وتلاحظ إن الضوء من ناحية الشمال، أما الناحية اليمين بالنسبة للشلال تعتبر في ظل الجبل نفسه، فمش هتاخد الإضاءة العالية. الإضاءة العالية الكبيرة كلها من ناحية اليمين، الناحية اللي هي بعيدة عن الظل، ونزل المية بهذا التدريج وانعكاس ضوء الشلال في المياه. وعلى هذه الإضاءة نقوم بضربات عرضية هكذا، اهتزازات المياه. وخدوا بالكم الآن هنرسم إضاءة أعلى جدا في المياه هكذا، وخاصة في الناحية الشمال، والناحية اليمين هنسيبها بلونها المظلل نسبيا. الإضاءة مأثرة على الجزء الشمال من نزول الشلال، والجزء اليمين طبعا كما قلنا متأثر بظل النباتات وظل الجبل نفسه. باللون الأخضر الفاتح هنبدأ ندي التباين بين كتل النباتات الخضراء وكتل الشجر بهذا الشكل. في الجزء اللي تحت ده هيكون مضيء شوية، لأنه طبعا معرض للإضاءة بشكل أكبر. كل كتلة بنيجي على أطرافها ونعطي الإضاءة بهذا الشكل. وأيضا النباتات البعيدة ولكن بضربات دقيقة شوية بتاخد إضاءتها. وهذه الجزئية أيضا الكتل الخضراء، كل كتلة لو تلاحظ منفصلة عن الأخرى، بتأخذ إضاءتها من أعلى جدا، من أعلى جزء في الكتلة. وأيضا نباتات من حول الطريق كان متأسس لها باللون الغامق، الزيت الغامق، الآن باللون الأخضر بنضرب عليها هكذا. والجزء ده منحدر، فالضربات منحدرة أيضا، طريق منحدر يمين وشمال هكذا. ادينا إضاءة باللون الأخضر الأفتح، وهنزود الإضاءة أكتر في المناطق العالية والقريبة من الضوء هكذا. والظل على الطريق، لو تلاحظ ظل النباتات على الطريق وضعناه مسبقا أيضا. ونفس الكلام في الجزئية اللي على الشمال دي، لتنتهي رحلة اليوم. يا رب يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي نهاية الرحلة بفكركم بالإعجاب بهذا الفيديو دعما لهذا المجهود. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة وأجواء جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.